البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللي مازال ما مشارك يشارك. شكرا على لايك ديالكم وعلى لي شيركات وعلى البارطاج. اليوم غادي نصايبو باد السلوى بسيط. عندنا هنايا البصله، عندنا المشلضه، عندنا اللحم، عندنا هنايا اللي قمه كنديرو معاه اولا عطريه، عندنا الملحه، عندنا البزار، عندنا سكينجبير، عندنا الخرقوم، عندنا سكينجبير. عندنا هنا الزيت مخلطه ما بين البلديه والروميه. دابا غادي نضيفو هكا الدجاج، اللحم كنضيفو هنايا في هاد البرميل ديالنا. بسم الله. دابا غادي نضيفو مع هاد البصله، غادي نضيفو هاد القامه، غادي نضيفو هكا هاد الزيت، هنايا الروميه والبلديه. دابا غادي نقطع الخضره ونرجع معكم. هي هاد المرقم ديالنا بعد هذا ديالنا سميتو تشحر لينا يكودت مع الماء مرقتو. دابا غادي نضيفو هكا هاد الخضره، هنا خيزو والمكور اولا لي شوك واحد شنو كيقول لي، وعندنا هنا القرع اللفت محفوظ. دابا غادي نخوي على هاد اللحم. دابا غادي نضيف هاد الحمص، دابا غادي نضيف الخضره الاخرى، عندنا هنايا القرعه، عندنا حبات الباذنجان، عندنا الفلفله حلوه، وعندنا القرع. هذه القرعه الحمراء ماشي القرعه الخضراء. وما طيشه غادي نخليها حتى لواحد شويه عاد نضيفها هي والفلفله الحاره. دابا غادي نحرك هادشي ونخليه يطيب. ودابا غادي نصايب معكم بهاد كاين اللي كيقول لي شنو سميتو. من بعد ضفت الخضره ديالي. دابا غادي نغربل هاد باداز ولا الدراك واحد شنو كيقول لي. هذه من البلديه ماشي الروميه، ديال الباديه. دابا غادي نغربلو شي تحيدو منو داكشي اللي كيكون دوك حبيبات دايرين بحال الحجر كيكونوا منو. هذه هي ديك الدار كنشروها نديروها قليه كطحنوها، ولكن البلديه ماشي الروميه. هانتوما شتو هادشي بقى بحال هكا. هادشي الا دازت فيه ما كيجيش زوين. دابا غادي نضيف معاه الماء، ضروري ديروا ليه الماء مزيان باش بزاف باش ما يجيش لكم خايب. خاصكم ديروا ليه الماء وديروا بحال هكا تعجنوه. هانتوما هكا كي بغيت لك مزيان دلكوه هكا بحال هكا دلكو الخبز بحال هكا.
حددت لي الطريق. كل ما حطيت يدك مزيان كيجي زوين. هكا مكيبقاش هاد الحرشية اللي فيه. هانتو من بعد باش تلكتو مزيان، هانتوما شو دلكتو مزيان، عطيتو لي مزيان. دابا غادي نغربلو هنايا باش بلا ما يدوز ليا فيه لا كوارات لا والو. الا هكا ما غربلتوش كيبقاو لكم دوك الكوارات ما كيجيش زوين، كيجي معجن. دابا صافي انا نغربلو كامل ونرجع معكم بعد باش نغرب. هانتو ماشي من بعد باش غربلتو شي كي ولي ماشي ما كيبقاوش فيه دوك الكوارات. دابا كنهزو نديرو في هاد الكسكاس. دابا انا نديرو الفرن ومن بعد واش يكون نرجع معكم في الفرن ان شاء الله الثاني. رجعت لكم البنات من بعد ما فار ليا سكسو شي نص ساعه. دابا غادي نضيف هاد المطيشه والربيع والفلفله الحاره. دابا غادي نضيفوها. دابا غادي نضيفو هكا هاد الفلفله والربيع. دابا غادي نخويو هاد البداز ديالنا. هنا.
ديروا طريه ما حدو سخون. دائما هذا هو البداز ماشي بحال السكسو. كل واحد يدير الكميه ديال الماء. انا ما نقدرش ندير لكم على ود كل واحد هو البداز ديالو واش كيشرب ليه ولا لا. دابا انا ما نقدرش ندير يدي على ود سخون بزاف. خليته اكثر من ساعه كيطيب باش يجي زوين. دائما ماشي بحال السكسو. خليوه حاولوا ديروه هو سخون. دابا غادي نخوي في الكسكاس. نزيدو ليه شويه الماء نخوي. ما كاين ما احسن من اليد. واخا هكاك ما كتعاونش. هذه هي الطريقه ديال البداز. هذه هي الطريقه اللي تعلمناها من جدودنا. هكا دابا غادي نضيف بداز كيتفرج تفويرات. كنت التفويره الاولى خليوه يطيب مزيان. دابا غادي نضيفو هاد الزيت. هناني زيت البلديه وهناني البزار والملحه. كل واحد يدير على حسب القياس. دابا هكا الزيت. انا ما زدتش الماء. داكشي اللي درت معكم هو اللي درت. هانتوما دابا هكا نديروه في الكسكاس. غادي نديروه الفور وان شاء الله نخليه واحد نص ساعه حتى يفر ونرجع معاكم. دابا ضفت ليه داكشي وخلطته مزيان. وكيف ما قلت لكم يكون سخون. الا برد راه ما كيجيش زوين. دابا كان نديرو الفرن نقادو بيدي واحد شويه. دابا صافي غادي نديرو الفرن. غنخليه واحد نص ساعه ولا اكثر حتى يطيب على خاطرو. واش النهائي ديال البداز ديالنا. كنتمنى يعجبكم وشجعوني وما تنساوش لايك وتفعلوا الجرس وتكتبوا كومونتير. كنتمنى تجربوه شي كيجي زوين. يلا بسلامه.